خوتي شوفوا معايا سبحان الله، صيدت شي حمامات، شي 3 الحمامات وذبحت وحده وذبحتهم. وحده قلت لك الكبده ديالها خضراء، اللون ديالها خضر غامق كما كتشوفوا، ماشي كحل، واخا يبان لكم بحال الكحل راه ماشي كحل، وهو خضر غامق. شوفوا مزيان، شوفوا راه خضر غامق. ما عرفت مسكينه سبحان الله، ما عرفت باش مريضه مسكينه، ولكن ما بيها والو، راه كتاكل. صيدتها كتنقز، شديتها ب 66 كشيفه، راكم عارف الحمام تاع الخلا. المهم ما عرفت مالها ديك الكبده دابا، ما عرفت مالها دايرة هكاك، واش دابا نلوحها ولا ما نلوح ولا ناكلها عادي. ماشي الكبده راه لحتها المشاش، بعدا كلاوها من العشية ما طرا لهم والو، باقي بصحة جيدة. المهم كندوي على الحمام واش تا هي اللوحة ولا لا، حيت شرمتهم وحطيتهم في الثلاجة، ما عرفتش واش ناكلها ولا اللوحة، ياك ما مريضه بشي فيروس. جاوبوني في التعاليق واش اللوحة ولا ناكلها. شفتوها كي دايرة اللون ديالها خضر غامق، يا لطيف يا لطيف. ما عرفت مال الكبده ديالو دايرة هكاك، انا خلعني. شتي فاش جبدتها من الداخل ديالو، شوفوا كي دايرة كتخلع، خضرا زرقاء. ما عرفت واش ناكل ديك الحمامة ولا نلوح حتى هي مع الكبده.